مرحبا بكم. اليوم معايا ألفة. On va réaliser ensemble des recettes. Donc, je vais une série de recettes. Bien sûr, des recettes healthy, des recettes diététiques, des recettes pour le sport, des recettes pour toutes sortes de régimes, des recettes sans gluten. On va prendre en compte toutes sortes de diètes. اليوم باش نبداو بالفلوكون دافوان. علاش ألفة؟ خاطر برشا سألتوني وبرشا نشوف فيكم على اليوتيوب وعلى الفيسبوك تسألوا ديما على الفلوكون دافوان، معناها تعرفوا اللي هي حاجة، يعرفوا اللي هي حاجة صحية وحاجة تنجم تنفعهم، أما ما يعرفوش كيفاش يتاكل. وأنا زادا حتى المنفعة نتاعو شنو ما يعرفوش. نعملوا إيميسيون على روحها، ما يعرفوش كيفاش ياكلوا. شطار الناس ياكلوا لنا في كعبة ياغورت وبعد يقولوا لي ماست. Donc nous, c'est un excellent repas qu'on peut concocter à partir des flocons d'avoine. Ce sont des graines les céréales العجين تدخل عليه برغل تدخل عليه فريك تدخل مي هو لا هو ماهوش من العائله هذيك، من عائله اخرى من الشوفان اللي هو مالوغوزمون مش موجود في تونس، دونك معناتها نستوردوا فيه من الخارج، مي عنده فوائد كبيره برشا. علاش؟ على خاطر يقوي في الانرجي، ما فيهش ما يطلعش السكر، بل بالعكس هو فيه نسبه نتاع السكر واطيه وما يخليش السكر يطلع. اللي ينفع العباد اللي عندهم السكري ينقص لهم حاجات تري ريش ان فيبر، تري ريش ان فيتامين. نعمل عليه حلقه واحده ديجا rien que pour expliquer à quoi sert donc l'avoine dans notre alimentation. Il est bourré de fibres, donc il est excellent pour le transit intestinal, ou surtout il permet aux personnes qui veulent perdre du poids ou à garder la ligne donc de réaliser ce vœu. Il est excellent pour le sportif. Ma famille, je recette pour sportif, maintenant je fais un flocon d'avoine. Et puis voilà, maintenant je fais le porridge, donc le goût sucré, ou je fais des recettes salées. Donc le porridge, que tu connais très bien certainement, évidemment tu vivais aux États-Unis, où il y a le ftour sbeh qui fait partie de la tradition. C'est un petit déjeuner anglais aussi, donc c'est vraiment très connu dans les pays anglo-saxons. على المنافع نتاعو، دونك نعطيو لي زيكولي، نجمو نعطيو لصغارنا، الاحنا الكبار الناس الكل. دونك اليوم روسيت سكري مش بالسكر، مي سكري بار لي انغريديون اللي باش نزيدوهم. بدينا اول حاجه بالفلوكون دافوان. لا كونتيتي هذه الكميه تنجم تكفي بور اون بيرسون. باغ كونتر الا كان احنا بليزيور نزيدوا اكثر. دو فاسون تو وقت نحضروه واحد عينو ميزان ويشوف قداش يلزمو كميه بارابور نومبر دو بيرسون. فما الحليب اللي هو ناقص 100 نوريه اون فوا باش نطيبوه، دونك هو باش يتخلط بالحليب ويطيب على الغاز. ومن بعد في الصحفه نتاعنا باش نزينوا هذايا الكل. سي دي بريباراسيون تري سامبل، راهي الحكايه الكل ما تفوتش 5 مينوت دو بريباراسيون. دونك انا عطيت معناتها كلكو شوا من عندي انا، بيان ايفيدامون ما يوفيش لو شوا، 100,000 حاجه اخرى نجمو نزيدوها. مثلا انا ما حطيتش اليوم، هاو باش بديت حطيت باغ اكزومبل دي نوا دو برازيل اللي نجمو نقصوهم ولا نخليوهم كعب. حطيت دي نوا د كاجو ماهمش مقليين، دونك حطيتهم ماهمش مالحين بيان سور باش ما يفسدوش المطعم. حطيت هذوما دي برونو سيشي معناتها العوينه شايحه. نجمو زاد نعوضوها بالدقله. اخترت ان بوريدج دونك ما يطلعش السكر، نخاف لو كان نحط الدقله يطلع السكر، مي سو ني با انتردي pour les jeunes sportifs ولا les personnes qui ont beaucoup d'exercices à faire ولا باش يتحركوا برشا باش يستعملوا الدقله في بلاصه لي برونو. حطيت انا زاد الزوز دونك دي نوا هذيا دوك خذيتو مرحي الفستق، مي معناتها تنجم ناخذوه كعب. انا اخترتو مرحي اليوم. بحذاه لي غرين دو لان، نعرفش كان تعرفوا لي غرين دو لان نحكيو عليهم. ils sont très riches en oméga 3, ils sont excellents, très riches en fibres. خديت البندق زاده. دونك هوني البوفريوه كيف مرحيه، مي بيان سور نجمو نستعملوها كعب. انا فما حاجات اخترتهم قعدوا كعب وكعبات رحيناهم، مي راهو تنجم انتوما تزينوا كيما تحبوا. هوني الوغ هذايا سي لو سكر كومبلي، لو سكر رو كومبلي. دونك حبيت نوريكم لا كونسيستانس نتاعو اللي هي سي ان اليمون تري بون ديليسيو، عنده نكهه خاصه، rien à voir avec le sucre blanc.
وبجانبه عاملين ان ميلونج سبيكولوس، هو فيه القرفه ما فيه القرفه وعود القنفل، يعطي ان غو اكسلون بور لا ريسيت. اللي ما يحبش معناتها يقعد يحضر في البريباراسيون هذه البهارات اللي نعملوا بها سبيكولوس، ينجموا يستعملوا القرفه تو سامبلومون. وعندنا الفركتوز، donc on y a le fructose. Alors, le fructose pour les personnes qui veulent vraiment ne pas grossir. Sinon, on le sucre de canne pour les personnes qui n'ont pas besoin de perdre du poids, mais qui veulent avoir plus de force et plus d'énergie. اللي مثلت ما حكيتش عليهم هو الزبيب الأكحل والزبيب الفاتح الاصفر. دونك هذوما سي ان شوا بيرسونيل، مي معناتها تنجم اي انسان ينجم يبدل بالحاجات اللي هو حاب عليهم. En tout cas, هوني تنجموا تشوفوا à travers la vidéo, il n'y a aucun produit qui soit contre-indiqué pour la santé. Ce sont tous des aliments naturels فيهم فوائد نجم نحكي عليهم بالواحد مش اليوم خاطر اليوم ريزيرفي على روسيت بركه، مي جامي ما تلقانا احنا باش نستعملوا ماده غير صحيه في الروسيت باش على خاطر باش تبننا. دونك نبداو نحطوا الفلوكون دافوان وفوقو الحليب. انسويت نبداو نحركو حتى لين يشد بعضه شويه. دونك نجمو نخليوه ان بو معناتها ديلوي، كيما نجمو نخليوه يطيب اكثر يولي عاقد، مي كل واحد كيفاش يحبوه. دونك انا قاعده نشوف اللي هوني تقريب الحليب. وي سي بون جو بونس. الحكايه الكل ما تفوتش 5-6 دقائق، ميم با يمكن 5 ماكسيموم 5 مينوت، خاطر في دقيقه يطيب. الفلوكون دافوان اللي احنا نستعملوه الي بري كوي، دونك احنا كي نشريوه ديجا الي بري كوي ماهوش ني. وثاني حاجه مع الحليب جوست هكا باش يعقد مع بعضه باش يبدا اون كونسيستانس اغريابل. دونك سو بلا ينجم يعوض لي بوتي ديجوني، ينجم يتاكل حتى في رمضان، راهو كيف ما في بقعه المسفوف والحاجات هذوك اللي ناخذوهم بوغ باش نسحروا بيهم. سي ان اكسيلون برودوي دو سانتي. دونك انا زدتهم الفركتوز، وكما قلت نجمو نحطوا ان بو دو سكر دو كان على خاطر كمان ما عندهمش هما الجو نتاعهم اي تالمون نوتر اللي يفو لي راهو دي فيرسيون سكري بالفركتوز سكري وفيرسيون سالي بالملح، خاطر الفلوكون دافوان سون نوتر يجيو سكري اي سالي، دونك يلزمهم شويه سكر. بون انا هوني جو تروف كو لا كونسيستونس سي سوبر. بون وباقي راهو كي نتفيو قبل شويه، ما نستناوش حتى لين يولي يعقد برشا، خاطر راهو حتى وكان نتفيو عليه النار هو يزيد يعقد وحده. هذه دونك لا بريباراسيون. اجا دوني دو غو. انا باش نحط ان اوتر غو بار لو فركتوز، انا باش نحط شويه سكر دو كان كومبلي في قاع الصحفه، باش نحط معاها شويه بينيون. بون هذا اختياري كما حكيت، نجمو اون بو فاريي لي غو. باش نحط شويه ريزان سيك، فوالا، خاطر ساعات كيف نحطو نزينو كان فوقاني ما خلطنا اللوطه الا ما البنا الكل فات، دونك انا نحط شويه من اللوطه ونزيد نعاود من الفوق. دونك هوني je vais mettre des pruneaux, très bon pour la santé. نوريكم rien n'est artificiel, tout est naturel. هذه هي لو بارفان كي va donner un excellent goût. ينجم يكون قرفه وحده، ينجم يكون كيما انا عملته معناتها ان بارفان وسبيكولوس. سامحني مش انا عملته ما كوليغ اللي معايا كي في بارتي دو نوتر ايكيب مدام عليا نجار، هي اللي ايتي سبيسياليزي في لي بارفان هذوما كي سون اكزوتيك اي ديليسيو، يجيو بور تو سكي موسلي فلوكون دافوان تو سكي غرانولا ايتترا. نزيدو كعبات ريحته بنينه، ريحتها نزينو كعبه هوني ونجي pour donner une touche de vert comme ça. نزرع عليها une touche de vert et en sachant اللي هذه فستق مرحي et bien évidemment notre fameuse ou nos fameux grains de lin. Voilà. توا مازال كاين شي تذوق، قولها وتعطيني رايك. دونك باش خليك تذوق وانا باش كل حقها. دونك لا كونتيتي اللي حطيناها صغيره ايفيدامون كل واحد يحط الكونتيتي اللي يحب عليها. كيف تو بونس؟
bien انا نتصور اليوم كان زدنا شويه كان خير نو اكثر وي عجبني البوم تاع كيف ما حكيت يعني اي انسان يحط الدوز ولا البارفان ولا اللي ما يحبش القرفه ما يحطش قرفه، اللي يحب عسل ينجم يحط عسل بيان سور ساشون اللي فما عسل ديتيتيك، اللي يحب يحط اكثر سكر دو كان يحط، اللي يحب اكثر فاكهه، اللي يحب يحط دي فري روج. دايوغ نعملوا لا فيرسيون فري روج جينيرالمون احنا اتفقنا باش نعملوا براتيكمون توت لي روسيت. الروسيت الجايه باش نعملوها بالبوم كانال تري نوتريتيف، ما يقلقش لي ريجيم اللي نعملوا فيها معناتها صحي، يخليك تشبع تتغذى. سو دي كالوري اكستريمومون انتريسونت. اش معناتها كالوري؟ خاطر فما دي كالوري فيد وفما دي كالوري كي ابورت افيك ال دي نوتريمون. هذوما سو سون دي كالوري كي ابورت دو تري بون نوتريمون، دونك البدن يحرقهم ما يخزنهمش الشحم. اوكي c'est ça. Le flocon d'avoine. On va verser. Je vais mettre aussi de la pomme râpée. أنا رحيت la pomme. شوية كانيل ولا برشا ما يسالش. Voilà. نزيدو الفركتوز ولا sucre de canne كيما حكيت selon les goûts ou selon les objectifs. Ok. Allez, ça c'est bon. صوروا تابع. Donc la consistance elle est parfaite. Ok, c'est bon. Pour avoir du goût, donc donc je veux bien toujours mettre dans la tasse ou dans le bol ou la verrine ou le caisse, mais de préférence garder le goût aussi en bas. Je dis du sucre brun. Voilà, un tout petit peu. Bien sûr, il me يحبش السكر ينجم يحط الفركتوز، il y a pas de souci. اللي يحب العسل يحط عسل. احنا دونك باش نحطو توا دي كويير. ما ننساوش اللي راهو في البوريج هذا عندنا زاده د لا بوم رابي، يعني رحينا لا بوم وحطيناها دونك يا لو غو دو لا بوم دون البوريج لوي ميم، وحطينا د لا بوم اي دو سكر دو كان من اللوطه توا. à part ça on va encore remettre de la pomme. Et bien sûr, un peu de sucre, toujours pour décorer, pour donner du goût. Et un petit peu de cannelle. Donc c'est prêt pour la dégustation, Olfa. البوريج je mange ديما هكا دوما يحضر خاطر كي السخون يبدا ابان ايفيدامون، سينون بيان سور كاين يقعد يبدا يولي لاصق بعضو برشا ان بو كومباكت. كيس تو بونس؟ طيارة على الاخر. فوالا الميلانج نتاع القرفة والتفاح سي تري ريوسي، سي تري ريوسي. ما نساوش فيه زاد لا بوم رابي دودون دونك فريمون اي لا كانيل دودون. Évidemment, maintenant on a le choix de changer toutes les saveurs et tous les goûts. Mais l'ingrédient de base c'est le flocon d'avoine avec du lait pour les amateurs de lait et avec de l'eau. De la même façon pour les allergiques ou les intolérants au lait. D'accord. إن شاء الله تكون عجبتكم الأفكار نتاع اليوم. ما تنساوش مازال باش نجيبو لكم افكار نتاع دي روسيت بالفلوكون دافوان ودي روسيت اخرين. Des recettes origines, je pense qu'on va attaquer toutes les recettes qui concernent donc l'hygiène de vie. Et bien sûr, on va compter sur vous, les تنظرونا باش تعطيونا افكار des suggestions باش نعاونوكم à réaliser quelques recettes qui ne vont jamais être très difficiles. راهو عمرك مش تراو انا ألفا نعملوا في روسيت شد ساعة. Nous ça va être un quart d'heure, 15-20 minutes maximum. في وقتنا هذا ما فما حتى عبد عنده وقت هكا باش يعدي ساعتين ولا 3 سوايع في الكوجينة. إلا مغروم بالحق وصح عليه مغروم ويعمل. أما là on va essayer de faire des recettes faciles et rapides et surtout diététiques et healthy. إن شاء الله. خليوا لنا رايكم في لي كومنتير. abonnez-vous للشين يوتيوب. And نشوفكم في الفيديو الجاي. إن شاء الله. Voilà. Avec plaisir. Au revoir.